مع نصير بحال اللي كنت قلت كان عنده ان بتي بروبليم او مولي سا با بوكو ميو سا سوي سون بروسيسوس كنا عارفين حنا الماتش الاول ما غاديش يكون الماتش الثاني مازال كنشوفو واش الماتش الثالث ابخي il est tombé un peu malade عطلة شوية لا ريكوبيراسيون ديالو مي الحق فوالا حنا عندنا لامبيسيون ان شاء الله دالي لوان دونك لي بروميي ماتش كنامنوا بلا نوسير نقدروا ندوزو وباش يكون موجود من بعد سي اون استراتيجي ديالي اي جو بون لا ريسبونسابيليتي ديال هادشي انسويت قلتي لي على عدلي مالوروزمون بحال اللي شفتو فوالا il a perdu sa maman c'est quelque chose qui est très difficile pour n'importe quelle personne surtout à l'âge d'Ando mais c'est quelqu'un de très fort خلينا ما تريناش معنا خلينا مع الوالده ديالو سيمانه بالحق دابا راجع بلا موتيفاسيون ديالو وبغيت نقول له شكرا parce que voilà pour venir dans ces conditions بغيتي تجي تدافع على البلاد ديالك ما تبقاش مع العائله ديالك وتبقى معنا باش تدافع على البلاد ديالك ça montre son envie يكون معنا. Et je voudrais lui dire, en profiter pour lui dire merci.